بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنتكلم عن علاج الجراد الصحراوي في مصر والعالم. أول شيء وجود محطات لرصد حركة الجراد على الحدود، وجود محطات لأرصاد جوية على الحدود أيضا، وعمل الحجر الزراعي على الحدود. ثاني شيء رصد وتحكم في أسراب الجراد على الحدود المصرية في جميع الاتجاهات، شمال جنوب شرق غرب، على الحدود الليبية، على الحدود السودانية، على الحدود الفلسطينية. طبعا الحشرات عبارة عن حشرات تهاجر من مكان لآخر بحثا عن الغذاء، من أماكن الضغط المرتفع إلى أماكن الضغط المنخفض، اللي هي من الأماكن مرتفعة درجة الحرارة إلى أماكن مرتفعة منخفضة درجة الحرارة، وتسبب مجاعات في جميع العالم، حيث أنها تتغذى على جميع النباتات والمحاصيل الاستراتيجية والمحاصيل العادية في أي دولة. بتتعرض حوالي 64 دولة من العالم للجراد سنويا. العلاج طبعا بالحرائق أو الدخان أو الرش بالمبيدات بواسطة طائرات زي مادة الديازينون أو مادة الكلوروبروفوس، الديازينون 60% أو الكلوروبروفوس 48%، أو مادة السايبر ميثرين أو الدلتا ميثرين، مواد مختلطة مع بعضها البعض من مادة أو 2 أو 3 مواد. دي طبعا للتأثير على حركة الجراد. وطبعا تاني شيء عمل حزام حول المناطق المصابة بالجراد، زي طبعا عن طريق الدخان أو الحرائق. الجراد بيقوم بوضع البيض في الأماكن الرطبة أو أماكن اتجاه الرياح أو أماكن سريان الماء. طبعا بتطاير الجراد مع الريح بتقضي على جميع النباتات وتسبب مجاعات في العالم بسبب التغذية على جميع المحاصيل والبذور والتخاوي. هو جيش الجراد ده عبارة عن جيش جرار بيأكل كل اللي بيقابله في طريقه، فلازم من وجود طبعا محطات لرصد الجراد على الحدود. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.